السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال، ومرحبا بكم معايا على قناتكم فيدو فن مع وصفة جديدة. اليوم جيت نشارك معكم لا تارت فوغي نوار بطريقة بسيطة، كنتمنى أن تعجبكم. نشوفوا الفيديو من الأول ديالو حتى الأخير. في المكونات غادي نحتاجو 5 ديال البيضات، واحد القريصة ديال الملحة، كاس إلا ربع ديال السكر سنيدة، كاس عامر ديال الطحين، فالقياس تنديرو بكاس العنبة، واحد ساشي ديال فاني، وجوج أكياس ديال الكاكاو، كل واحد فيه 7 غرام، يعني المجموع 14 غرام. واللي عنده الكاكاو المر العادي فتيمكن له يستعملو. تناخدو واحد الاناء كنديرو فيه البيض اللي كيكون بحرارة المطبخ، كنجبدوه قبل من الثلاجة، وكنضيفو عليه واحد القريصة ديال الملحة، وكناخدو الطراب الكهربائي او الباتور، وكنحاولوا نطربو هذاك البيض واحد شويه بحال كنديروا واحد لومليت، وكنزيدو سكر سنيده كاس الا ربع بما يعادل 125 غرام ديال سنيده. فكنديروا القياس بكاس العنبه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الميزان. وكنزيدو هنا واحد كيس ديال سكر فاني. وفي هذه المرحله كنحاولوا نخدموا البيض ديالنا مزيان بالطراب الكهربائي على سرعه قصوى حتى كيتكاتف لينا الحجم ديالو، فتقريبا تيولي 3 اضعاف الحجم ديالو، وكيتبدل اللون ديالو تيولي بيض وكيتقال تيولي بحال اون كريم. في هذه المرحله كتقدر تستغرق لينا من 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه ديال الوقت. وباش نعرفوا بانه البيض ديالنا راه طلع مزيان، كنحاولوا نهزوا الباتور ونكتبوا شي حاجه فوق الخليط، وديكشي اللي كتبناه ما تيهبطش، تيبقى فوق الخليط ثابت. هنا تنعرفوا بانه البيض ديالنا راه طلع مزيان. فكندوزو نديرو الطحين، كناخدو واحد الغربال او صفايه اللي عندك، كنديرو فيها الطحين شويه بشويه، وكنهزو يدينا شويه الفوق وكنغربلوه. ما خاصناش نتقلو على الحجم ديال البيض اللي خلطنا، خصنا نحافظوا عليه. فهادشي علاش كنبقاو نديرو الطحين غير شويه بشويه وحنا هازين يدينا الفوق وتنغربلو، وكنحاولوا نخلطوا بلا سباتول غير بشويه، غير بالمهل من الفوق للتحت بطريقه دائريه. وما نساوش نغربلو حتى داك الكاكاو باش حتى دوك الكويرات ديال الكاكاو ما يبقاوش مجموعين، فالغربال غادي يحلهم لينا. وبالنسبه للكاكاو فاللي بغى يدير كميه كتر ديال الكاكاو كيبقى على حسب الذوق. كاين اللي كيبغي الكاكاو يكون المذاق ديالو مجهد في الكاطو، فتيمكن لك تزيدي الكاكاو غير كل ما زدتي القياس ديال الكاكاو كتنقصيه من الطحين، لان الكميه الاصليه ديال الطحين راه هي 125 غرام. يعني انا استعملت هنا 111 غرام ديال الطحين، حيت الكاكاو عندي فيه 14 غرام. وكنبقاو غاديين بهذه الطريقه حتى كنكملوا الكميه اللي عندنا ديال الطحين، ونخلطوا مزيان ونتاكدوا بان داك الطحين كامل انسجم لينا مع الخليط. وفي هذه الاثناء الفران راه تيكون عندي سخون. اللي عنده الفرن الغازي راه يشعلو من الفوق ومن التحت حتى يسخن مزيان، ومن بعد يطفي الفوق ويخلي غير التحت. وكذلك بالنسبه للفرن الكهربائي، فلا جينواز كتبغي الفرن يكون سخون مزيان. ومن بعد كناخدو واحد لاطا او طاوه كنفرشوها بورق الطبخ، ودائما كنأكد على ورق الطبخ يكون من نوعيه جيده. كنكبوا العجين فوق منه، كنحاولوا نطلقوه بواحد لا سباتول او معلقه اللي عندك على هذا الشكل هذا. ومن بعد كنديروها طيب لمده ديال 10 ديال الدقائق. دابا ندوزو نحضروا السيرو باش نسقيو لاجين. كناخدو كاسرونه كنديرو فيها نص كاس ديال سنيده ونص كاس ديال الماء،
وكنديروها على عافيه حتى كيذوب لينا داك السكر. هنا لا جينواز ديالنا ها هي طابت، هانتوما شوفوا الشكل ديالها كيفاش كتجي، وحتى فاش كتقيسيها بيدك من الفوق راه ما كتكونش كتلصق، يعني راها كتكون طايبه مزيان. ف10 دقائق راها كافيه باش طيب لينا لا جينواز الا كان الفران سخون مزيان. فكناخذوا واحد الاطار وكنحاولوا نقطعوا به لا جينواز ديالنا. فانا استعملت هذا الاطار اللي عندي كيتزاد وكيتنقص، كتقدري تستعملي القياس اللي بغيتي. انا استعملت 20 سنتيمتر في القطر. وكناخذوا واحد الموس وكنعاودوا ندوزوه على ديك البلاصه اللي قطعنا بالاطار، غير باش نتاكدوا بانها تقطعات لينا مزيان. وحتى لا عندك مول مربع او لا اطار مربع فتيمكن لك تستعمليه. وكنخليو لا جينواز على جنب وكندوزو نحضروا لا كريم فريش. فبالنسبه لا كريم احتاجينا تقريبا 2 كيسان ديال العنبه ديال لا كريم. لا كريم يمكن لك تستعملي اي نوع بغيتي، ماشي ضروري هلاله. فصراحه انا كيجيوني كيف كيف. وكنضيفوا ليها واحد ساشي ديال سكر فاني وكنحاولوا نطلعوها بالطراب الكهربائي حتى كنشوفوها عقدات وكتولي لينا اون كريم شونتي. ولا كريم فاش نبغيو نخدموها فضروري تكونوا دايرينها في الثلاجه من قبل، تكون بارده باش دغيا تطلع ليكم. دابا غادي ندوزو نمونطيو لا طارت ديالنا. فكان تاخذوا شي سيبور اولا طبسيل اللي عندكم وكديروا الطبقه الاولى ديال لا جينواز وكتاخذوا داك السيرو كتسقيو به شويه ديك لا جينواز باش تولي رطبه. وكناخذوا شويه ديال لا كريم وكنحاولوا نوزعوها فوق السطح ديال لا جينواز بهذه الطريقه. واللي كيبغي لا كريم تكون كثيره فتيمكن له يضاعف الكميه ديال لا كريم. انا بالنسبه ليا ما كنبغيش تكون لا كريم عندي كثيره في لا طارت، فكتبقى مساله اذواق. فهانتوما كتشوفوا بسباتول او معلقه كتحاولوا تقادوا ديك لا كريم من الفوق. وديك لا جينواز اللي بقات لينا فما كتضيعش، كناخذوا طريفات منها كنحاولوا نقطعوهم على حساب القياس ديال لا طارت اللي حنا دايرين وكنديروهم من الداخل فما كيجيوش باينين. كتكون هي الطبقه الثانيه وكنحاولوا حتى هي نسقيوها بشويه ديال السيرو. فهاد السيرو الا بقى لكم راه ما تيخسرش، تيمكن لك ديريه في واحد القريعه وتحتفظي به تخدمي به مره اخرى. وكنعاودوا ناخذوا شويه ديال لا كريم. فهاد الكميه اللي درنا ديال لا كريم كنحاولوا نقسموها على 3 باش تكفينا 3 ديال الطبقات. هانتوما كتشوفوا وكنعاودوا نحاولوا نقادوها بلا سباتول بهذه الطريقه. ومن بعد كناخذوا الطرف اللي بقى لينا من لا جينواز كيكون هو الطبقه الاخيره وكناخذوا عاوتاني السيرو كنعاودوا نسقيوه كما درنا في المرحله الاولى والثانيه. ومن بعد كناخذوا داكشي اللي بقى لينا من لا كريم وكنحاولوا نغطيو به الوجه كامل ديال لا طارت وحتى الجوانب نغلفوها كامله بلا كريم. فكنتمنى ان الطريقه تكون واضحه. فهاد لا طارت صايبناها بواحد الطريقه اللي هي جد مبسطه يمكن اي واحد يديرها. وحتى لا جينواز راه الا تبعتو معايا لا جينواز خطوه بخطوه راه مستحيل ما تنجحش معاكم. وهنا غادي ندوزو للتزيين. فاحتاجيت شوكولا فيرميسيل درتها هنا في الجوانب، دورتها على الجوانب ديال لا طارت. فالتزيين تيبقى اختياري على حسب الذوق ديال كل واحد وعلى حسب شنو متوفر عندك. فتيمكن لك الا كان عندك غير الشوكولاط عادي في الدار تيمكن لك تحكيه وتزوقي به. وهنا من الفوق ديال لا طارت استعملت الشوكولاط اللي كيتباع محكوك عند اللي كيبيعوا مستلزمات الحلويات. خديت واحد شويه فتي صراحه تيكون زوين وتيجي رطب بزاف. وخديت حتى داك الشوكولاط الملون درتو هكا في الجوانب.
فهذا الشكل ديال الشكلاط راه تيمكن لينا نصايبوه حتى في الدار. ان شاء الله في مره اخرى غادي نشارك معكم الطريقه كيفاش نصايبوه غير في الدار، فتيجي زوين حتى هو. فلا فوغ ما تيمكنش لينا نزينوها بشي حاجه اخرى من غير الشكلاط، فهي اللي معروف عليها انها تتكون اباز دو شوكولا، كتكون كلها مغلفه بالشكلاط. هادشي اللي كنعرفوا عليها، ومعروفه بحب الملوك، كتكون مزوقه بحب الملوك. وهادشي اللي درت. فبقات ليا واحد شويه ديال لا كريم، درتها من الفوق ودرت عليها شويه ديال لي سيريس او حب الملوك. وها هي لا طاخت ديالنا واجده. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وانكم ما تعكزوش تنوضوا تصايبوها، خصوصا وراء السنه على الابواب، فتيمكن اي واحد يقدر يوجدها. فهي سهله التحضير كما شفتوا معايا، فهي كتجي لذيذه والمذاق ديالها رائع. كنتمنى الى عجبكم الفيديو تخليوا لي واحد جيم وشي تعليق، والى اللقاء مع وصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله.